الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحم. مولاي صل وسلم دائما يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى عن يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق إن الله وملائكته يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وأصحابه الأجمعين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.